السلام عليكم. فيديو جديد. بون نكملو وين حبسنا ان شاء الله. بون. درنا دوز ابليكاسيون على بولينوم دو دوغري 1 اي بولينوم دو دوغري 2، وان شاء الله جو بونس كيما نقولو حنا الامور راهي واضحه كلار يعني. بون. في الفيديو هذا سي ميم شوز، راح تمشيو بنفس الطريقه مي بور ان بولينوم دو دوغري 1. واش حاب نقول بور ان بولينوم دو دوغري 1؟ سيتادير ان بولينوم حنا 1 2 سيتادير 3 4 وين تحب تروح روح. اوكي. ديريكتومون بلا ما نطولو ديريكتومون راح ندير ابليكاسيون بور ان نومبر بلوس دو باردون بلوس دو 2، يعني لو دوغري تاعو تكون اكثر من 2. بون. بار اكزومبل انا حاب لو بولينوم نتاعي، او راح ندير اكزومبل دان بولينوم دو ديغري 3. كيسيون ساهله، انا حاب بولينوم دو ديغري 3، شحال لازم لي نبوا؟ تو سامبلومون هيا ثانيه نتوما راكم تخمموا، ثانيتين 3 4 5 شحال نبوا؟ اذا باغي بولينوم دو ديغري 3 تو سامبلومون لي دوني او الباز دي دوني او سادير لا باز دي دوني اللي عندي فيها 4 بوان. الور لازم لي بولينوم هكذا اللي يفوت على لي 4 بوان دو كولوكاسيون، لي 4 بوان دو كولوكاسيون، وحكينا عليهم وهضرنا عليهم بزاف. بون. يعني كيف كيف نفس حنمشيو بنفس لا ميثود. بون ديريكتومون نروحو لابليكاسيون، هي لابليكاسيون اللي هنا مي راح تكون افيك اكسبليكاسيون. بون. بولينوم دو ديغري باردون بولينوم دو ديغري ان. بون. انا حتكون، انا قلت لكم باغي بولينوم فيه الديغري تاعو 3، شحال لازم لي بوان عندي؟ 1 2 3 اي 4. والشي هذا متوفر ال 1 و 2 و 3 و 4 كيما حكينا الخطره اللي فاتت. الاكس 0 هو الزيرو، الاكس الان هو الان، والاكس 2 هو 2، الاكس 3 هو 3، الاف اكس 0 هو الان، الاف اكس 1 هو 2، الاف اكس 2 هو 9، والاف اكس 3 هو 28. directement alors par l'application de la méthode de polynôme de Lagrange هذه هي كاين عليها ما نقدرش نعاود ال 0 اكس وال ان اكس وال 3 اكس. الو شحال عندي لازمني الكوفيسيون؟ الو مادام عندي 4 بوان لازم لي 4 كوفيسيون. عندي ال 0 اكس ها هو كاين 1 2 3 4. الو il y a 4 كوفيسيون او 4 بولينوم راح نحسبهم. C'est-à-dire هادو دي كوفيسيون نستعملهم pourquoi pour trouver le polynôme final. Alors L0x c'est quoi? C'est x moins wesh x1 x moins x2 x moins x3 tout simplement. لازم الاي اللي يكون هنايا الفوق لازم ما يكونش كيما زيرو. انا كش ما عندي الاكس مو اكس زيرو ما عنديش. هذه حكينا عليها في لي فيديو اللي فاتوا ابليكيناها نفس الشيء ميم برانسيب رانا نابليكيو فيه هنايا. الور x moins x1 x moins x2 x moins x3 يفسر كوا؟ تعوض الاكس بواش؟ بالاكس زيرو بالاي لي مقابله. الور اكس زيرو موا اكس 1 اكس زيرو موا اكس 2 اكس زيرو موا اكس 3 est égal à واش؟ directement l'application numérique. X1 est égal à quoi? X1 est égal à 1, X2 est égal à 2 والX3 est égal à 3. ها هما كي tout simplement. ومن تحت ما عليا غير نعوض الإكس بالإكس اللي يناسبو. الور الإي هنا est égal à 0، الور نعوض الإكس 0 بالزيرو. ها هما من تحت عوضتو. نفس الشيء pour L1 كما راكم تشوفوا هنا L1 tout simplement راح نلقى X moins X0 fois x moins لما نلقاش الاكس موا اكس 1. بوركوا؟ باسكو لازم لي لو جي ما يساويش الاي. هاد الكونديسيون هذا حكينا عليه. الور اكس موا اكس 0 اكس موا اكس 2 اكس موا اكس 3 ديفيز سير كوا؟ نفس الكوفيسيون راح نحسبوهم هنا برك. نعوضوا الاكس او لا سبستيتيسيون دو اكس بار
لا فالور نتاعو اللي هي ال A على حساب ال لهنا. الوغ x1 moins x0 x1 moins x2 x3. الوغ نديرو هنايا لابليكاسيون نيميريك نتاعنا عادي كيما درنا. نفس الشي بالنسبة ل L2 نفس الشي بالنسبة ل L3. احسب دير لي ملتيبليكاسيون تاعك، رد بالك من لا كونديسيون هذيا، لازم لو جي ما يساويش الاي، حكينا عليها ابليكيناها وفي لي فيديو اللي فاتو كلشي باين، مش راح نضل نعاود بالديتاي بالديتاي بالديتاي. اوكي راكم تشوفوا lorsque le nombre des points augmente le degré de polynôme حتى هو يزيد. لو دوغري دو بولينوم حتى هو يزيد، وتوجور نعرفو لازم نلقاو ان بولينوم، البولينوم هذا يكون اونيك، اي اوسي لو دوغري دو بولينوم لازم تكون سيفيزون. الوغ مادام انا عندي 4 بوان لو دوغري اذا كان البولينوم دوغري 2 تاعو ماهيش كافيه، بويسك 4 بوان لازم لها بولينوم دوغري نتاعو واش هو لو نومبر دي بوان موان سي لو نومبر دي بوان موان 1. انا عندي 4 بوان، 4 موان 1 est égal à 3. تو سامبلومون لازم نلقى لو بولينوم تاعي est égal à 3. اوكي حكينا عليها. اوكي نابليكيو واش قال لنا مسيو لاغرانج باش نلقى البولينوم فينال نتاعي. الاي نتاعي يتغير من 0 جوسكا الخطره هذه جوسكا 3 باسكو عندي 4 بوان. عندي لو بوان كي عندي 4 بوان puisque عندي le point x0 x1 x2 x3. توجور الكونتور تاعك باش تبدا تحسب من الزيرو وروح. اللي يبدا يحسب من الان راح يدوخنا معاه. اوكي الوغ نابليكيو. الوغ ال اكس ونبداو نحسبو من الاي تيكال 0 جوسكا 3. الوغ اف اكس 0 فوا لو كوفيسيون اللي ماشي معاه ال 0 اكس، لا اف اكس 1 فوا ال ان اكس بليس ال fx2 فوا ال 2x بليس ال fx3 ال 3x. ال 0x وال nx وال 2 وال 3x راهم حسبناهم بار لا ميثود دو لاغرانج. بقات لي برك نضربوها في ال fx0 اللي يتماشى معاها في لي fx اللي يتماشاو معاهم fx0 fx1. منين نجيب لي فالور تاعهم بيان سور من البوان تاعنا. ها هو كي ال fx0 est égal à 1 ال fx1 est égal à 2 ال fx2 est égal à 9 وال fx3 est égal à 28. واش هو تروح تعاود تكتب لي كوفيسيون تاعك، شاك كوفيسيون ضربو في ال fx اللي يتماشى معاه. ها هو كي 1 2 9 et 28 tout simplement. ها هو كي ال fx0 ها هو كي ال fx1 ها هو كي ال fx2 وها هو كي ال fx3. اي تو سامبلومون حسبنا ونلقاو البولينوم تاعنا. بون الانسان اللي راح يوجع راسو دونك تو سامبلومون لي دوغري تاع البولينوم شحال باينه. مادام راح تضرب الاكس في الاكس ومن بعد واش تلقى تضربو في الاكس. انا كي نضرب الاكس في الاكس واش راح يكون عندي هنايا؟ راح تكون عندي اكس او كاري. اكس او كاري تزيد ملتيبلي بار اكس فانت كونت واش راح تلقى اكس او كيوب. قالك اسيدي كي تحسب خلاص هنايا وتشقى وتحسب وتنشر ودير راح تلقى ال اكس نتاعك ايت ايكال واش اكس او كيوب بلس هذا مشكل امي بيان سير. ها هو كي هنايا يقول لك كي تحسب ودير واش يقول لك qui est l'expression de polynôme de degré 3 passant par les 4 points, bien sûr, le point de لازم يكون يفوت على les 4 points تاعي. alors cette expression n'est autre que ما هي إلا x au cube moins 3. ما هي إلا هذا ما هي إلا هذا لا فالور هذه x au cube plus 1. هذا هو البولينوم اللي نحوسوا عليه واللي يربط لي 4 بوان دو كولوكاسيون هادو دو كولوكاسيون صدير البوان هادي والبوان هادي والبوان هادي والبوان هادي. ربطها في فرد بولينوم وحيد اللي هو اكس او كيوب بلس 1 والديغري تاعو سيفيزون. اوكي كاينه واحد الاخر يقول لك انا معليش انا حسبت البي 3 اكس انا شحال عندي بوان اخي عندي لي 4 بوان هما كي الاكس والاف اكس الاكس اي والاف اكس اي اللي تقابلها. انت كي تقيس الانترفال تاع الاكس نتاعك يتغير من واش؟ يتغير من الزيرو
كي تقيس الانترفال او المجال التغير تاع البولينوم تاعك، الانترفال وين راهو لو بولينوم نتاعك. روح شوف الاكس اس صغيره خلاص، الاكس اس صغيره خلاص. هنا شحال عندي؟ زيرو، عندي الان، عندي دو، عندي تروا. الور الاكس اس صغيره واش هي؟ هي الزيرو. الاكس اي الكبيره واش هي؟ عندي الزيرو، عندي الان، عندي دو، عندي تروا. تو سامبلومون الكبيره هي التروا. سا سي هذا هو الانترفال اللي تشونجا فيه لو بولينوم تاعي. الور مادام لو بولينوم تاعي يربط لي هاد لي 4 بوان، سيتادير اي بوان داخله في هاد الانترفال اونتر الزيرو و 3 نقدروا نحسبوها. بوركوا علاش؟ هو واش قال لك؟ قال لك enfin le polynôme calculé permet d'obtenir une approximation au toujours. مادام رانا في النيميريك ابليكي توجور رانا نحكيو كلمه approximation وكذا، لانه tous les solutions اللي نلقاوهم c'est une approximation avec un pourcentage des erreurs. هذا معروف ومفهوم. اش يقول لك؟ calculer permet d'obtenir une approximation اوكي de la fonction inconnue fx. بعد باسكو انت راك تحسب لو بولينوم نتاعك، حنا نقولوا الانتربولاسيون هي الاستقراء. انا عندي الباز دي دوني، عندي دي بوان، نحاول نلقى لو بولينوم اللي يفوت على لي بوان تاعي، وهذا لو بولينوم هذا يكون قريب من الاف اكس اللي راهي تكون انكوني ما على باليش بها. مي كثر خير لاغرانج دارنا لا ميثود نتاعو وين نلقاو بها بولينوم يعطينا دي ريزولتا قراب من الاف اكس اللي مجهوله ومازالها مجهوله. اوكي c'est une approximation de la fonction inconnue fx partout de l'intervalle contenant les points de colocation, c'est-à-dire entre 0 et 3. يعني هذا البولينوم اللي نلقاه يقدر يعطيني لا سوليسيون اللي بغيتها كيل كو سوا لو بوا، بشرط انه لو بوا تكون في الانترفال تاعي. حنا الانترفال نتاعنا اونتر 0 و 3. يقولك سيدي انا حاب نلقى لا فالور تاع الفونكسيون تاعي في البوان 2.5. ما عليك غير تعوض تقول 1 بلس واش. هاياك باش ما ندوخوش خلاص. انا عندي اخي عندي اكس كيوب بلس هذه كاين اللي لقيناها، هذه هي اللي كي حسبنا ودرناها. هياك عوض لي الاكس ب 2.5 2.5 اوكي بويسونس 3 باردون بويسونس 3 اوكي بلس واش بلس 1. الور الفونكسيون تاعي لا فالور تاعها في لو بوان 2.5 اللي داخله في الانترفال 0.3 هي 16.625 اوكي. هذه هي عوض برك. بس ماش واحد كيف بصح ما يجينيش انا واحد عنده لانترفال 0.3 بار اكزومبل ويجي يقول لي انا باغي نحسب الفونكسيون تاعي في البوان 4. نو نقول لك الفونكسيون تاعك ماهيش رابطه كيما نقول الانترفال دو شونجمون تاعها راهو اونتر 0 و 3. اي حاجه تحت الزيرو ولا اي حاجه تحت 3 البولينوم نتاعك اللي راهو قريب من الفونكسيون انكوني اللي راك تحوس عليها ما يقدرش يلقى لك لا فالور. اوكي هذه هي اللي حبيت نقولها. كاينه البوان الاخرى ونكملوا بها لا ميثود دو لاغرانج. اوكي كاينه حاجه برك يقول لك avec une précision qui sera discutée plus ou moins lorsque nous aborderons la question de l'erreur d'interpolation. كاينه حاجه يقولوا لها l'erreur d'interpolation. بيان سور مادام رانا في الميثود نيميريك توجور نلقاو l'erreur d'interpolation. هاد l'erreur d'interpolation هذا كاين مادام رانا نحكيو نيميريك توجور لي زيرور راهم كاينين، هذا شيء مفروغ منه. مي كيفاش نحسبوا l'erreur d'interpolation وكذا بون الله غالب الوقت ما يكفيش ومش غندخل معاكم في الديتاي تاع الديتاي كومون بو اوبتونيغ ان ايرور دانتربولاسيون، هذه ماكمش معنيين بها. بون راح نشيخ على فرد حاجه، راح نحكيو على لانكونفينيون او الحاجه السلبيه اللي كاينه بلا ميثود دو لاغرانج. واش يقول لك؟ لا ميثود دانتربولاسيون دو لاغرانج بريزونت ان انكونفينيون ماجور. اوكي elle n'est pas récursive c'est-à-dire ماهوش تكراري. دوك ما نفهموش معناها تكراري. اون في قال لك واش نقصد انا كي نقول لانتربولاسيون دو لاغرانج اني با ريكورسيف c'est-à-dire مش تكراريه. يقول لك اون في
Si l'on souhaite passer d'un polynôme de degré 1 à un polynôme de degré 1 plus 1, par exemple, أنا لقيت لو polynôme نتاعي أخي هو x كوب بلس 1. يا سيدي يقول لك أنا بون يقول لك ريكورسيف، قال لك سي لون سوات باسي دان اذا باغي انا بولينوم نتاعي نزيد له في الديغري نتاعو، الور صدير زدت بوان. يقول لك هنا اون اجوتون ان بوان دو كولوكاسيون. باغ اكزومبل انا عندي في لاكزومبل تاعي مثلا 4 بوان، ها سيدي زدت بوان. كيف نقدر؟ اسكو تو سامبلومون نزيد احنا مثلا في المثال نتاعنا في ليكزومبل تاعنا باش تفهموا مليح. انا باغ اكزومبل عندي 4 بوان، رحت حسبت تو لي كوفيسيون تاعي. واحد يخمم انا زدت بوان، الور لازم نزيد نحسب. واش نزيد نحسب؟ لازم نزيد نحسب ال 4 اكس. واحد يخمم مع روحو، اسكو نزيد نحسب ال 4 اكس يعني نخلي هذا، اسكو نخلي تو لي كوفيسيون هذو كيما راهم ونزيد نحسب ال 4 اكس وندخل البوان جديده فيه برك، ولا لازم نعاود الحساب من الاول خلاص؟ تن تن تن. اللي يخمم ويخمم بتفكير منطقي يقول لك نو، لازم نعاود الحساب تاعي زيرو. وهذا هو الانكونفينيون، وهذه هي السلبيه في الميثود دو لاغرانج. الميثود دو لاغرانج اذا زدت بوان سي بون، تو لي كوفيسيون اللي زدتهم لازم تعاود تحسب. بوركوا؟ باسكو بار اكزومبل انا زدت البوان 4 باش نحسب انا ال 0 اكس الكوفيسيون اللي يتماشى مع 4 بوان، لازم نزيد نضرب هذا في واش؟ لازم نزيد نضربو في واش؟ في اكس موا اكس 4، وراح يتبدل كلش بيان سور. راح تتبدل لا فالور تاع ال 0 اكس او لا فالور تاع تو لي كوفيسيون كاريمون راح تتبدل سبحان الله. الور هذا هو الانكونفينيون دا مي با ريكورسيف، ماهيش تكراريه، يعني نعتمد على نفس كيما نقولوا لو سيستام. زدت بوان ما كان حتى مشكل، زدت بوان سي با ان بروبليم. ال 0 اكس تصلح كالكو سوا، زدت لي ولا نقصت لي بوان، نو. في لاغرانج نو نو. يقول لك واش هو؟ يقول لك اون دوا روبروندر براتيكمون تو لو بروسيسي ا زيرو. وهذا هو الانكونفينيون تاع الاخر تاع لاغرانج، واش هذا يتعب. Alors, dans l'exemple précédent, المثال اللي درناه من قبل، si l'on souhaite obtenir le polynôme de degré 4 correspondant au point 0, 1, 1, 2, 2, 9, 3, 28 وزدت البوان 5, 54. زدت بوان. يقول لك on ne peut que difficilement récupérer le polynôme de degré 3 déjà calculé et le modifier pour obtenir un polynôme من degré تاعو 4. يقول لك تري ديفيسيل، راهي حاجه ديفيسيل اذا تبعت لاغرانج صعيبه. سيتادير لازم نعاود نحسب من جديد. واش يقول لك؟ سي ان رونفيرج سكو بيرمي لا ميثود دانتربولاسيون نيوتن. هنا يتدخل نيوتن ويعطينا حل هذا البروبليم هذا. نتمنى تكونوا فهمتوا شنو هي لا كونفينيون او الحاجه السلبيه تاع لاغرانج، ونتمنى ان شاء الله تكونوا فاهمين واش معناها لاغرانج، وفاهمين كيفاش نطبقوا لاغرانج بور اوبتونير لانتربولاسيون تاعنا لي اكسبليكي لي لي دوني اللي عندي او نستقرأ بهم لي دوني اللي عندي. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي وين نبداو في البولينوم دو نيوتن. اوكي، الور اذا كانوا عندكم اسئله راكم تحكيت بوزو لي كيستيون تاعكم، ما كان حتى مشكل، او تبعتوهم للديليغي. اوكي، الور بون كوراج وربي يهنيكم ان شاء الله. السلام عليكم.